السلام عليكم. راح واحد الحاجة للتوضيح برك، parce que شحال واحد بعث لي في les messages فيما يخص ال un 6 HDi nouveau، un 6 HDi 92 كيما تاع 300 او 208. يقول لي est-ce que c'est normal من la jauge منا يرمي الزيت ويفور؟ انا نقول لك بلي c'est tout à fait normal منا يرمي الزيت. هذا ال un 6 HDi ancien ما يرمي الزيت ما يفور، هذا منا ما يرميش. donc نفهمكم علاه. من la jauge كي تجي تشريها، شحال واحد يجي يشريها يجبد la jauge هنا un 6 HDi يلقاها ترمي الزيت، يقول لك فيها problème. لا لا، ما فيهاش problème، هي d'origine هكذاك. دوك نفهمكم علاه، دوك tout de suite نفهمكم. هذه bon نفهمكم واش صرا. هذه تكسرت لها la jauge. هذه كي تكسر la jauge تبقى حاصله لداخل ما تتنحاش، même دير la jauge جديدة ما تتنحاش. دوك نفهمكم علاه ال un 6 HDi، دوك نفهمكم بها تعرفوا. يا شوفوا، هذه هي ال un 6 HDi ancien فيها ال S هنا، un S ما يخليش الزيت تطرش الفوقه، الزيت ما تطرش la jauge وما تخرجش ما ترونيفليش كي يكون الموتور مليح bien sûr. ال un 6 HDi nouveau ما فيهاش، كي تكون يدور ال vilebrequin يرمي الزيت يطرشها. كي يدور هذا ال vilebrequin، هذا اللي هو الداخل، هذا اللي هو الداخل vilebrequin، كي تدور تطرش تخرجها، كي تدور منها تطرش تخرجها من la jauge. كي تنحي la jauge، هذه la crépine d'huile، هذه هي crépine تاع الزيت. هذه واش صرا لها؟ هذه تكسرت la jauge، وكي ديمونطينا لقينا carter معوج هاي ليك. donc on est obligé نعاودو له carter واحد اخر جديد، parce que la crépine هذه تلصق تجي لهنا مع ال carter، اذا لصقت بزاف تولي ما تكريسيش طوموبيل، تولي طوموبيل فيها mauvais graissage. donc مالا نعاودو له carter. حاجة واحدة اخرى، هذا ال mano، هذا mano niveau d'huile، mano niveau d'huile، هذا يمد ال niveau تاع الزيت لل tableau de bord، يكتب لك huile OK ولا يكتب لك huile ويكلينيوتي. هذا هو اللي يكتب، هذا اللي يكتب. على كل حال bon نوريكم quelques capteurs فيها. هذه تاع ال un 6 nouveau، un 6 ancien plutôt، ولا التليفون مقوت لي الاخر ولا التليفون. هذا capteur pression turbo، هذايا يمد la pression تاع التيربو راهي لهنا في l'admission. هذا sonde température d'air، هذا يمد la température d'air، يمد la température d'air ال calculateur moteur. هذا débitmètre، bien sûr les injecteurs ما يتكلاسيفيو ما والو. هنا هذا ال volet تاع la vanne EGR، هذا يغلق باش la vanne EGR تاع تريسيكلي les gaz d'échappement، l'admission تاع تريسيكليهم. ما فيهش بزاف. bon كاين électrovanne turbo جاي من اللور، soupape turbo هذه ماشي électrique normal. bon حاجة واحدة اخرى، la vanne EGR جاية من اللور مول الموتور. كاين capteur référence cylindre لهنا، تصيبو متخن هنا، هاي l'affiche تاعو تاع ثلاثة لهنا، capteur référence cylindre. Capteur régime moteur هاو جاي لتحت في la poulie لتحت، l'affiche ما يتبان لكم غير légèrement، هاو خيط تاعها من اللور ليها. À part ça ما فيه والو. Mano pressostat تاع clim او جاي كيف كيف، هاو ليك فيشه تاع ثلاثة لداخل. Climatiseur filtre bien sûr 207 جاي هنايا، هاو ليك وراه لداخل، وريت لكم la fois passée اللي حاب يبدلو. حاجة واحدة اخرى، يا ربي العظيم ما كانش، هذا واش كاين و bonne journée، كثر خيركم. سمحوا لنا des fois ما ريبوندوش على التليفون، ولا غير on est un peu dépassé، ما تقدرش تخدم وتريبوندي en même temps. كي يكون عندنا الوقت وماناش خدامين نريبوندي، كي نكون خدام والله ما نقدر ريبوندي. سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي، bonne journée.